Sevadi Beşir Kaş. Yok bu bir mal İsrail yasak عندي. Algıda yok. Dondurma algıda yok. Coca Cola yok. Hepsi mal İsrail yok. Mal satıyorsun, mal Suriye var. Mal Lübnan var, Türkiye var. Mal İsrail zaten yasak, mal İsrail yasak Yahudi. Mal İsrail Yahudi. Yani mal İsrail هم إسرائيل عدو المسلمان. عدو مال غزة، عدو مال غزة، بيضرب مسلمان. ومال إسرائيل يساق، مال إسرائيل حرام يساق. بل يقتلون إخوتنا الفلسطينيين، يقتلون إخوتنا ببيروت في لبنان، بسوريا. يعني هم إسرائيل، هم مثل إسرائيل عدو المسلمان. ذات المسلمان عدو إسرائيل. يا مال إسرائيل ذات فايدة ما في باشوي. إذا هم بطل، حتى هم مال ملت تركي سوري مال إسرائيل يقوي. مال سوري وار باش استطلق في كار وار، ومال تركي كار وار، مال اسرائيل بوشوي. ابي قال انا اريد هيك ما دكان. من همسه من وقت فتحت دكان الى الثانوي مال تركيا يجيب، ما اجيد هيك. اخوي المسلمين لازم يتكاتفوا، يصير انسان واحد، يتعاونوا مع بعض البعض، يمسكوا ايدهم بعض البعض مشان غزه، مشان يعطوا معونه لغزه، يعطوا يردم لغزه. يعني لازم المسلمين يكون ايد واحده، شعب واحد، مسلمان لازم يكون، مسلمان لازم يكون. الله اكبر، ان شاء الله تعالى كل صلاه ادعي لفلسطين الحمد لله تعالى. المسلم لازم يدعي المسلم. الله ينصرنا. 2 ливон. يا واش انت؟